هذا الحانوت معروف للمغاربة هنا مكة المكرمة. كاينة بروقار ديال باكستان، هذا qualité مزيانة، تمن معقول، هذا ما يتمزخ ما يشنتف. سبنرد هذه هو تمن 2500 مغربية. في واحد موجودة جلبة، هذا جلبة كريب، هذا احسن درجة، تمن 225 درهم. هذا هو السبنرد. في تاني كاينة مخاور، هذا مخاور مزيانة، qualité بحال حرير، هذا احسن درجة، هذا هو تمن 100 درهم مغربية. هذا طرحة مع منبتة، هذا المخاور احسن من 50 درهم مخاور. في تاني كاينة هذا السوزدي، سوزدي ديال الرجال، هذا qualité حرة بحال لولان، هذا qualité احسن درجة، تمن 300 درهم، 6000 مغربية. كاينة واحد جديد كفتان، هذا هو بروكار ديال باكستاني، هذا qualité حرة، ما يحبب ما يشنتف ما يتمزق، 100 مرة غسل ماكينة ما اخرب. سبنرد هذه هو في الوان واشكال. كاينة واحد هذا اللازا، هذا قطن اللازا، هذا الشكل قديمة و qualité مزيان، هذا تمن 50 درهم مغربية.